الله. شو راح تسمعنا يا معتز؟ من تبني حلم اي وترسمه بإنسان وتبدي تعيش واقع يوم عن يوم، وتبدش ما تشوفه تعيش بإحساس طفل بالعيد لما يشتري هدوم. والله عليك. وتبدي بواقعك تتأمل هواي، وتبدي بكل قواك تشخبط تقوم. حلو. هنا طعم الضحك ما يفارق شفاك. هنا حتى الصعب تلقى له مفهوم. هنا كأنك سجين ويطلع فراج بعد ما كان هو اعدام محكوم. الله الله. هنا كأنك سجين ويطلع فراج بعد ما كان هو اعدام محكوم. تحسب بالحلم تتلاقى وياه، لذلك تبدي تكشخ حتى بالنوم. الله عليك. تحسب بالحلم تتلاقى وياه، لذلك تبدي تكشخ حتى بالنوم. ومن قد ما قضيت الليل صفنات عرفت بيا مكان تحط النجوم. الله الله. وبعد من قد ما قضيت الليل صفنات عرفت بيا مكان تحط النجوم. وبعد ما يبدي حلمك يقرب هواي. زين. فجأة وتنصدم بالكان مضموم. اي هاي المصيبة. تلقى الكان حلمك غيرك يريد، هنا تدخل حرب وين نفسك تقوم. هنا تعيش صدمة، هنا تعيش صدمة. تخيل شلون. زين. طير وشاف عشق باله مهدوم. الله. تدري شلون خلصت عشرتي وياك؟ شلون؟ وشنو كان الشعور باخر ايام؟ بريء وطب سجن ويتاني الفراج يقعد يلقى نفسه بحبل الاعدام. الله الله. تدري شلون خلصت عشرتي وياك؟ شلون؟ وشنو كان الشعور باخر ايام؟ بريء وطب سجن ويتاني الافراج يقعد يلقى نفسه بحبل الاعدام. بعيدا عن السوالف، واقعك وين؟ وين؟ بالواقع تغث شن سالفة الدين. مو شرط اللي يحب يحكي لك هواي، مرات اللي يحب يحكي لك بعين. اي والله صح. مرات اللي يحب يحكي لك بس اللي يحكي هواي خوفك منه.